عزيز. عليكم السلام. خويا والله غير شوف جزت عليك، رحت عاودت وليت. مرحبا خويا. الله يسلمك يا اخو. شغل نصيحة يا اخو. نعم. تبيع في الورد تبهديله شوية يا اخو، نصيحه، نهضر ما تزعفش عليا يا اخو. تبهديله البيع في الورد تبهديله؟ ايه، شغل بالنسبة ليا شغل انت تبيع في الورد دا، احنا ما عندناش ثقافة تاع الورد دايا، تحرض الناس، بالك تشوف فيا واحد الخزره يا اخو، شغل قلقتك. لا، وانا لا. اللي جاي ننصح خويا. راك غلط بصح، والله راك علاش؟ غلط. انا غلط؟ احنا شعب مسلم يا اخو. شعب مسلم انا ما ندير لها الورد، انا واحد يكون عندي مريض ندير له الورد، راك فاهم انا. ولكن الدار تاعي كي ندخل الدار اشياء ندير لهم ورد. هما شوف خويا العزيز، هما شابين يا اخو، هما تما تعبين عليها ونخدموا في الحلال. تما تخدم في الحلال. الحلال يا تما خويا، هادو مش حرام هذا الشيء هذا. ما كان على كل حال هذوك شوف ماشي حرام عيب ماشي يعني. حرام، والله ما غاديش نفتي لك. فيك. انا ماذا بيا انت تمد لي عقلية يا اخو، انت اللي تبيع فيهم. انا نبيع يا خو، واش نمد لك عقلية؟ الورد شغل حاجة مليحه، لازم اول حاجة كي تبيع الورد ما تكونش مقلق. بصح يا اخو علاش تخيروا غير 14 فيفري، تخيروا غير ولا زعما تخيروا هذوك les couples اللي تلقاهم تما، تحس بلي هذوك راهم جدد، تروح تحشموا توقف له عند راسو تقول له ورده. والله يصدقني ما نروحش انا يا خو، نريح هكا كيما راني، كي يجوزوا هكا les clients نقولها des fleurs monsieur، une fleur، هكا شغل ربي proposer لهم الورد، بصح ماشي نسيف عليه ولا نحرجه ولا. هكذا اخو. والله يا خو غير نخدم. شحال تبيعهم يا أخو؟ نبيعهم 35 الواحد. الله يبارك، ما شاء بارك الله. فيك. 35 خويا. راني كاره شوية الرومانسية العزيز، انا شغل راني خاطب وحده كرهت لي حياتي. انا انسان عباك نامن بالحب وهاد العفايس، كرهت لي حياتي، بصح en même temps تقول لي انت jamais جبت لي ورده. ما لازم دير لها ورده. ويما يا اخو، انا كنت حاب نقول لك اعطيني ورده ونصحني نمدها ليما ولا لخطيبتي يا اخو. دوكا تما انا حطيتني بيني وبينك. ايه، en même temps حبيت نشوف عقليتك يا اخو، اذا معليش انصحني يا اخو. يا خو شوف، نعطيك زوج، بصح la prochaine fois كي تجوز منا تفكرني، هذا ما لا لا، واذا نموت قبل la prochaine fois؟ راك مسامح دنيا. sûr خو. والله غير راك مسامح. ربي يحفظك، ما نعطيني زوج يا اخو. نعطيك زوج يا خو، هاك هاك وحده بيضاء، شوف. لا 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 لا، حموره، زوج حموره يا اخو. حمورة. انا يما نحبها وخطيبتي ناوي ان شاء الله. ان شاء الله ربي يكمل لك يا خو. نحبها الصح، parce que انا انسان فيا الخير وفيا النية يا ça fait plaisir، ربي وهم لك يحفظها. خويا، راني نقصر معاك. العزيز. والله العظيم راني نقصر non معاك. normal، خلاص. حبيبي. عندي هذا. لا لا لا، تخلص خويا العزيز، اسمعني مليح شنو نقول لك. معليش. انا صانع محتوى يا اسمعني مليح. الله يبارك. وراك جيت معايا في تجربه اجتماعية ودرت ال caméra cachée يا والله غير راني نفيلمي فيك، سامحني. هاي كاميرا. جيت تبليتك باش نخليك تلحق لنا message، ال message هذا باش شنو هو؟ بالورد حاجة شابه اخويا، والله يا اخو. ولا يقول عليه faible، رومانسية ولات faible حنا عندنا. تما ماشي عيب تهدي المرأة. bien sûr ماشي عيب يا خويا. انت مزوج يا اخو؟ انا مزوج، وهذه الزوجة تاعي اللي تخدمهم. ما كاش منها. اقسم بالله غير الله يبارك، عندها صنعه ما شاء الله يا تما ماشي تاع الصح، يبانو تاع الصح يا اخو. artificiel satin، قماش هذايا مخدوم. والله غير يبانو تاع الصح. يا اخو، كلش بليد. ربي يحفظك ربي. بارفان ثاني من يا فوق. اخو تما عليك انت عباك انت قدوة للناس اللي يشوفوا الفيديو هذا، عباك شقد قدوة قدوه، حب يقول تتفاهم مع الزوجة تاعك بالبركة وبحاجة حليليه وحاجه شابه، الورد والله غير حاجة شابه، والله غير كنت نقصر معاه والله.